اخويا نبيل. مرحبا. مرحبا مرحبا. هو السي موسى، هو نبيل، هو صاحب المطعم اللي راه مقابل المطعم تاع Le Bon Coin، وانت راه قديم ضروري يجي عندنا هنايا. نجي عندنا ودوك نفكروا فيه. لا. انا نضل نجيب les joueurs تاع الرقي تاع ال hand هنايا كليت وقالت لي انتوما علاه ما قاري، انا ما نعرفكمش le premier jour على جال اللي تاع ال parking تاعي. بارك الله فيك. ما كاش قدام ال parking والبوليسيه يقول لك روح ويعني ويربجوا فيك وتقيس كاش واحد، يعني c'est gênant. هنايا l'avantage تاع ال restaurant راح بالك يكون ال car كبير مقاري ولا سيلي ولا الواطه ولا اللي هي، انت كي دير les restaurants وديرها لي في مضرب ضيق شغل ما درت والو. الله لا لا نبيل خويا، انا نعرف. لا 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 خويا، انا نوعدك نجيب الغاشي اللي نجيبو نجي ليك لهنا. بارك الله فيك، بارك الله فيك. وكان ان شاء الله بربي يحبوا لي في المغرب يتعشاو هنا. يا انا ربي. مقيمين في مغنيه. بارك الله فيك. المغنية نجي لكم رانا حتى يرقى شو نخلي غير restaurant نجي لهنايا ومن بعد ندخلهم la plage. شكرا. ربي يحفظك نبيل. بارك الله فيك سي نبيل، شكرا، صحيت. شكرا شكرا.